الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخباركم يا اخوتي الفيسبوكيين؟ اما اللي هذول جماعة الشاتات، اخباركم؟ علومكم؟ مشتاق لكم وربي، والله العظيم. شلونكم انتم؟ صحتكم شلونها؟ عساكم بخير. مشتاق للعراق ومشتاق لامي ومشتاق الولد خالتي، ولد عمامي، ولد عماتي، ولد خالاتي واخوالي، okay. واهم شي مشتاق شي يسموه الام عبد الله اللي هي بدهوك، فديتها وفديت روحها، okay. ومشتاق الكوما كوما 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 الخالاتي اللي هي ام عبد الله اللي هي بامريكا، وكل الاخواني واخواتي، وفديتكم وفديت روحاتكم، ولو اني الوحيد لاهلي. يلا، كلكم اخوتي على راسي والله. ومشتاق البغداد، العلي الصالح، الزيونة، الدهوك، الاربيل، البيخة، السليمانية، الزاخو. مشتاق النجف، اخوالي، بيت ابو عبد الله، وحياك الله يا ابو عبد الله الدجيلي، والخزرج على الراس، وخالي ابن خالي حسين، ابن خالي طه حسين، الله يحفظه ويستره ان شاء الله، الله يخليه. ومشتاق بعد منو؟ كما نخبة من اصدقائي وصديقاتي، واشتاقت صديقتي اللي هي من المغرب اسمها آمنة، والله العظيم هاي مشتاق له. ومشتاق الوحدة اسمها موج، هاي من السعودية. مشتاق رهف العبيدي، هي من السعودية. ومشتاق لأصدقائي وصديقاتي اللي هم من مصر، فديتك يا محمد وفديت أهل مصر كلهم، وأصدقائي كلهم كلهم كلهم، ما شاء الله. Group ملوك friend، اللي هو ال owner الرسمي باسم الإدارة ال group وإدارة ال room ملوك، سيمو وزيد نوكيا وكل الأصدقاء اللي بال group وبال room ملوك، وأصدقائي اللي هم بالبالتوك، group ملوك، لا، group عراق الحبيبة، و group Four Season، okay. وكل الاخوان اللي هم بالشاتات كلهم، وشات عراق for life، اللي هو اخوي وصديقي وستار، okay، واخوي وتاج راسي ماريو اللي هو بال room ال other اللي هو بالبالتوك، okay. وبعد نخبة من اصدقائكم، okay، من جماعة البايلوكس، الكل على الراس، ولو اني اعرف مش كم شخص، وجماعة البالتوك وجماعة الكامفروق، جماعة اللايت سي، وجماعة الواتساب، الفايبر والشات، اقولكم مشتاق لكم هواية هواية، وتحياتي لكم. واخوكم محمد العراقي، او تقولون محمد طلقة، او محمد البياتي، او محمد الجاف، ومحمد اهم شيء عراقي، عراقي وافتخر. ومشتاق لكم هواي هواي، فديتكم وفديت راحتكم. صبرك على صبري. ونقول لكم تلاقونا على خير على القناة الرسمية باسم الإدارة، الصفحة الرسمية محمد العراقي. وأقول لكم أنا بخير، وأني دوما بخير ما طول ابن اياد البياتي. تحياتي وتبريكاتي المهندس الصوتية محمد العراقي، والمهندس والتنفيذ والتوزيع محمد العراقي. الهاتف 0090531690534 5، الرقمي التركي. وتحياتي لكم وفديتكم وفديت راحتكم، وتحياتي وتبريكاتي لكل العاملين اللي تواصلوني وكل اللي يحبوني، وانا حميت احبكم. وتحياتي وتبريكاتي لعمتي هم عبد الله اللي بيت هوك، وتحياتي لكل اصدقائي. هاي بوسه من عندي لكم على خشماتكم وعلى راسكم، و bye.